إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. ما شاء الله. إنك أنت السميع العليم. فلما
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت ومن عند إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر.
هنالك دعا قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا فناديه الملائكة وهو قائم يصلي
وإذ قالت
وإذ قالت بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينهم الموت وما نحن بمسبوقين أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه
نحن جعلنا